السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ دابا غنديرو كدرت معكم الدرس الاول ديال هاد الدريس هذا اللي غنخدم عليه جاكار. هو هذا. دابا انا غنبدا معكم بالكوزه جاكار على الدرس. تابعوا معايا. بسم الله. تشدوا في هاد الرويس ديال هاد الدرسه، تشد في هاد الرويس الثاني هذا ديال هادي، تكونوا هاد الخيط غيدار هاد الخيط، هاد الخويط غنضربو فيه 2 ضربات. واحد، ها 2، وغنرجعو فيهم زيرو شويه باش ما تجيكوش مرخوفه. ونرجعو فيهم. ها واحد، ها 2. هادي غيكون عندنا فيها 2 ضربات، وغنطلعو ب2 طلعات، وعاد غنديرو واحده اخرى. نمشيو ها هما 2 طلعات، ها الاولى الثانيه، ها الاولى ها الثانيه. وغنشدو في هاد الراس ديال هاد الضريسه هادي، غنشدو تاني هنا في الراس ديالها. متخليوش الخيط واسع بزاف باش ما تجيكمش الكوزه مدايره مرخيه. نديرو فيها حتى هي 2 ضربات. دابا بحال كنبداو الكوزه من هنا، دابا هادي غاديين وكنزيدو 2 من هنا و2 من هنا. ها هي 2 ضربات. دابا غيوليو عندي 4. ها وحده 2، ها 3، ها 4. وغنشد في هذا الراس هذا ديال هاد الضريسه حتى هي، غنعمر فيها 2 ضربات حتى هي. ها واحد، ها 2. غادا وكتزاد. دابا عندنا 1 2 3 4 5 6. وغنرجعو وغنرجعو. ما غاديش نقش هنا باقي حتى يلاه عندي 1 سطر، حتى غندير 2 سطور. ها هو الثاني، 2 3 4 5 6. دابا غيوليو عندنا 10. غنزيد 2 من هنا و 2 من هنا. نشدو تاني في هاد الرويس ديال الضرسه، ونعمرو فيها 2.
هنا عندنا جوج طلعات. المهم كطلعي بجوج طلعات عاد كتنقزي لهاد العوينه، عاد كتشدي في هاد الدريسه. ها هي الاولى، ها الثانيه. جوج طلعات يعني كتمشي وتجي وتمشي وتجي بحال دابا. هادي عندنا وحده. هنا غنجي هنا نشد في هذا. حاولوا تجمعوا باش تجمع لكم الكوزه، كتبقى غادا وكتجمع. ها واحد، ها جوج. المهم كل خويط من هذاك اللي كنقزو كنعمرو فيه جوج حتى كتوصلوا للقياس اللي بغيتو. بالنسبه لهذه انا مقطعه الثوق. ها هو فينا، ها هي التقطيعه. ها هو انا غنوصل حتى لهنا صافي، ما غنبقاش نزيد. غنوصل حتى لهنا لهادي. حنا غنحسب واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. غندير ستة منهم، ما غنبقاش نزيد حيت مقطعه تاليها هي الستة. ربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10. وغنرجعو دابا. يلاه السطر الاول واحد سطر. والخيط برمى على 3. وغنرجع حتى غندير حتى هما جوج سطورة. حتى كتخدمي هنا كتبقاي غادي تخدمي عادي. المهم ما تنقصيش العيون، بقاي غادي كتحسبي، حيت الا زقلتي شي عين ما غاديش تجيك، يجيك فيها العيب. ونرجع يلا السطر الاول هذا. دابا غنشدو ثاني هنا في هاد السنة.
وغنعمرو تاهي فيها جوج. الخيط قرب يسالي، نوريكم نيت كيفاش. المهم انا كندير ليه هكاك كل واحد كنخدم عليه صافي. تنعقدو. المهم عقدتو صافي، وغير ندير هنا فهاد ونخدم عليه. كردو لداخل صافي ونمشي نخدم عادي. هذا خدام عادي. شد عاوتاني هنا. بنفس الطريقة نعمر فيها جوج. كنبقى غادا هكا بنفس الطريقة، كنمشي ونرجع ونمشي عاد نشد في الثاني في هاد السنينة. المهم كتطلعي جوج طلعات بحال هكا، كتمشي وتعاودي ترجعي وتعاودي تمشي وتشدي هنا ولا تعمري في هذه تما نفس الطريقه اللي درنا هنا. انا غنمشي حتى نوصل لهاد النص نوريكم كيفاش ديروا ثاني تسدوها، ترجعوها هكا تسدوها. نرجعوا. دابا انا وصلت النص ديال الكوزه، النص ديالها هي هادي، النص ديالها هو هذا. انا عندي 6 حتى البلاصه اللي قطعت، ها هي فين هي، عندي فيها 6. 1 2 3 4 5 6. هنا النص ديال الكوزه. دابا غنبداو نقصوا، نبداو نجمعوا الكوزه ديالنا. كنمشيو عادي تنوصلوا لهنا. انا بدلت الخيط نفس الطريقه باش بدلت قبيله. نحطو لداخل صافي. هنايا هذا ديال الكوزه جاتني فيها 26. وهنا كيبقى اختياري، انتي اللي بغيتي ديري هاد الضريس وكتخدمي عليه هكا، كتجي كلها طالعه بحال هكا. بغيتي كديري غير هنا، علاش كتبداي هاد الجاكر كديري غير هنا، كتقطعي التقطيعه ديالك كتبداي. نكملو نخليو ثاني هنا جوج، هما وحده جوج بحال هادي، وحده جوج ورجعوا.
رجعوا عادي. وهنا تاني جوج، ها وحده، ها جوج، الاولى الثانيه غنخليهم تاني ونرجعوا، نخليو جوج. المهم فيما كنمشيو ونجيو نديرو جوج طلعات، كنخليو جوج بحال هكا اللي درنا دابا هنا جوج. انا غنكمل ونرجع نوريكم الشكل ديالها كيفاش جات. دابا راه قربات تسد. ملي كتخدمي كتبقاي غادو كتنقصي، هانتوما كتنقصي جوج من هنا وجوج من هنا، وهاد الثاني الفوق. المهم كتنقصوا جوج من هنا وجوج من هنا حتى كيبقاو فيها هنا غير جوج عوينات. غادا كتسد حتى كيبقاو فيها جوج. هانتوما تشوفوا الطريقه. بقاو لينا جوج. ما كديري جوج طلعات، كتمشي وتجي وتمشي وتنقصي هنا جوج. ملي كترجعي كتنقصي هنا جوج. هانتوما دابا حنا غنقص جوج، غنرجع من هاد الجهه غنقص جوج. هما جوج، واحد جوج، نرجع. ها هي دابا راه قربات تسد، حنا قربنا نسدوها وغيبقاو لينا داك جوج عوينات كما قلت لكم. هنا نخليو جوج من هنا وغنرجعو. واحد، ها جوج، ها هما جوج بقاو لينا من هنا. ها جوج بقاو لينا من هنا، ها هي، ها وحده، ها جوج، ومن هنا ها واحد، ها جوج، وهنا بقاو لينا جوج. الوسط يعني هذا هو السدان نتاع الكوزه. صافي دابا الكوزه ديالنا تسدات. غنطلعوا جوج سطوره صافي وغادي نسدوها. ها هي الكوزه دابا ديالنا تسدات. ها هي كتبقاو غاديين بنفس الطريقه، كتبقاو غاديين من هنا كتزيدوا ومن هنا كتبقاو غاديين وكتنقصوا حتى كيبقاو عندكم هاد الجوج. هاد الجوج دابا من هنا هادو غنبنيو عليهم داك نص كوزه. فيديو الماجي ان شاء الله غنوريكم كيفاش ديروا باش ديروا داك نص كوزه ديال جاكار على هاد الطريس. وتابعوا باش تشوفوا الطريقه ان شاء الله. وشكرا والسلام عليكم.